أزول فلاونت حبيباتي، أزول ذا فلاونت. ان شاء الله تكونوا كاع بخير وعلى خير بصحة جيدة ان شاء الله. اليوم راح ندير لكم تليتلي مع التحلية تهبل. عندي شكاره تاع تليتلي انا نديرها كامل، وعندي بصله كبيرة فصوص تاع الثوم. هذيك البصله ما رحيتهاش حبيباتي، قطعتها برك صغير. عندي les morceaux تاع الدجاج، وعندي حبه طوماطيشه كبيرة، حبيبات تاع زروديه. ديروا la sauce rouge حبيباتي، مغرفه تاع la sauce tomate، سيوها هكذايا بالزروديه، تشوفوا البنه اللي تعطيها لكم، تجي تهبل. عندي مغرفه تاع الزيت ومغرفه تاع السمن. كما نعرفوا هادو الوصفات ديما يحبوا شوية زبدة ولا شوية سمن. انا درت مغرفه تاع السمن. دوك نديروها فوق، دوك نديرو هذيك البصله تتقلى bien حبيباتي مع morceau هذاك تاع الدجاج. ومن الجهة راني درت كاسرونه الماء يطيب، مرقو بالماء طايب باش تعطينا بنه هايلة. دوك كي تتقلى لي هذيك البصله bien، دوك كي تشوفي هذيك البصله طابت bien، نضيفو هذيك مغرفه تاع la sauce tomate وهذيك حبه طوماطيش اللي سكرفتناها و les épices. عندي شوية فلفله حارة، شوية فلفل كحل، شوية فلفله حمراء حلوة، شوية قزبر. انا نحب ندير قزبر في الماكلة، هذا اختياري حبيباتي، حبيتو ديرو حبيتو ما ديرو. شوية زنجبيل، سيو بالقزبر مرحي، رحيوه هكذايا باللاره وشروه حب، ورحيوه هكذايا في الرحيوه هذيك تاع القهوة، خبوه وديروه تعطيكم واحد البنه ما شاء الله. نحركو كلش مع بعض، نخليها تتقلى حوالي 10 دقائق هكذاك. نقصوا للفرن حبيباتي، يتقلى كلش، يدي هذيك البنه تاع les épices والدجاج كامل. دوك هاي تقلى لي كلش، تدبت لي هذيك البصله. دوك نمرقو حبيباتي، مرقو على حسب هذاك الدجاج، غسلو غير هذاك الدجاج خلاص. اللي عندها حميصه ماشي طيبة ترميها دوكا، اللي عندها حميصه طيبة تخليها حتى يطيب هذاك الدجاج وترميها مع الاخر. انا هاد الحميصه ماشي طيبة على بها مشغول، درتها دوكا باش طيب لي مع هذاك الدجاج. هاد الحميصه حبيباتي الطيابه هايلة. دوك نغلقوا عليها حوالي 10 دقائق ونولي معاكم حبيباتي. دوك من الجهة نشدو مقلة نديرو فيها مغرفه تاع السمن ولا الزبدة، ديروا واش عندكم في الدار حبيباتي. هذيك الزبدة تعطي لها البنه وتعطينا كل حبه وحدها. انا شديت هكذايا مغرفه تاع السمن. دوك نفرغ هذيك الشكاره تاع تليتلي، نقليها حتى تتحمر لي تولي لي حمراء. نتوما حبيباتي اذا ما حبيتوش خلوها هكذاك بيض، خلوها هكذاك بيض كيما حبيتو، بصح هكذايا تعطي لكم بنه هايلة. والحبات هادوك تاع تليتلي يديو كاع البنه هذيك تاع السمن. كما نعرفوا الاطباق هادو تاع التقليديين يحبوا الدهان بالبزاف. شوفوا حبيباتي كيفاش درت له، حمصتو حتى ولا لي حمرا. دوك هنايا ضيفوا الماء في هذيك المقله بلا ما ديروا كسكاس وكامل، راني وفرت عليكم. هاي ليك نضيفوا هكذايا الماء طايب بشوية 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 حتى نشوفوه طاب 80%. دوكا نتوما تم تشوفوا هذاك الماء، شربوا هذاك تليتلي، بعدا ضيفوا تاني، بعدا ضيفوا حتى تشوفوه قريب يطيب مليح 100%. وهذيك الجهة ها la sauce تاعي طيب. ما ديروش la sauce، ما ديروش الماء لهذيك المرقه بزاف، parce que هاد التليتلي نطيبوه هنايا 80%، تقعد لنا غير شوية la sauce ونديرو هاد التليتلي الداخل باش يدي كاع هذيك البنه. دوك هنايا نضيفو هادوك حبيبات تاع زروديه، كما نعرفوا الزروديه طيب. دوك نضيفو واحد 10 دقائق، اذا غلقتو الكوكوطه 5 دقائق طيب هذيك زروديه. شوفوا تليتلي حبيباتي، ضيفوا له الملح، بلاكو تنساو الملح. هاوليك انا كي نشوف هذاك الماء خلاص نضيف له، بلا ما ديروا كسكاس وديروا قدره وديروا. دوكا هذيك la sauce تاعي هاي طابت. دوكا انا نضيف هذاك تليتلي داخل حبيباتي. دوكا هنايا وين تضيفوا الداخل مغرفه تاع منكاري، مع الاخر ضيفوا مغرفه تاع منكاري باش تعطي لكم هذيك البنه. هذوك الحبات يقعدوا كل وحده وحده. شوفوا هاو فيه شوية la sauce، دوك يشرب لكم هذيك la sauce. هاي لك ديروا شوية منكاري مع الاخر. ونحيو هذاك الدجاج حبيباتي، نخليها حوالي 5 دقائق خلاص تكون واجد بالصحة والراحة. هاو كيفاش خرج لي حبيباتي. دوكا هنايا نديرو هذيك التحلية، نديرو مشكوتشو عادي، ديروا 2 حبات بيض مع قرصة ملح كيما نقول لكم، هذيك قرصة ملح بالاكو تنساوها. ونضيفو 4 حتى ل5 مغارف تاع السكر، كل وحده كيفاش تحب الحلاوة. انا درت 5 مغارف على خاطرش نديروها بالكاكاو. اذا ما ديروهاش بالكاكاو ديروها هكذاك vanille، ديروا 4 مغارف. كما نعرفوا الكاكاو مور لازم نضيفو شوية سكر. دوك انا نحرك حتى يذوب لي هذاك السكر، بلا batteur بلا fouet بلا بهذا تاع ال fouet تاع اليدوي. ديروا واحد الكيكه هايلة، ضربوه شوية هكذايا حتى نحسو هذاك السكر بلي كطب بلي كدا بنا ولا هذاك الخليط بشغل بيض شوية. دوك عندي تاني 4 ولا 5 مغارف تاع الزيت. راني عمرت 5 مغارف تاع الزيت. نزيدو نحركو هاد الزيت. خلطوا هذيك الزيت باش تجانس مع هذوك المكونات كامل. دوك نضيفو نص كاس تاع الحليب، حليب عادي حبيباتي ما دفيتو ما والو. سيو هاد الجنواز حبيباتي تجيكم خفيفة خفيفة خفيف هايل. دوك هنايا وين نضيفو 2 مغارف تاع كاكاو. خيروا النوعية المليحه، كما نعرفوا الكاكاو كاين انواع. جيبوا هذاك اللي يريح شوكولا هايل، كاين كحل، كاين marron clair، كاين marron foncé. نتوما قولوا له عطينا نشموه قبل. دوك ندخلوا هاد الكاكاو داخل، نضيفوا الفرينة حبيباتي. هاد التحلية تقدروا تعتمدوها في رمضان، تجي هايلة. هنايا عندي شوية عطر الشوكولا، شوية عطر تاع الكراميل، يعطي لها واحد الذوق، واحد البنه روعه. هذا كراميل او خلاص لي درت غير هذاك اللي قعد لي. نتوما ديروا حوالي نص مغرفه هذيك تاع قهوة. لي ما عندهاش كامل هاد les arômes دير le zeste تاع تشينا، même le zeste تاع تشينا تخرج مع الشوكولا هايلة مع الكاكاو. ان شاء الله تكونوا فهمتوني حبيباتي. ندخلوا هذاك الكاكاو كاع مليح، نزيدو نحركو شوية، ندخلوا الفرينة. السر تاع الهشاشه تاعها والخفه تاعها ما ديروش بزاف فرينه، خليوها شوية جارية، ماشي كيما ما كي نديرو المشكوتشو العادي. كيما نعرفوا ديما الكاكاو يزيد يشرب، ديروها خفيفة وكي تقعد بعد 2 دقائق برك كي توليو العجينة تلقاوها شربت. مع الاول نتوما خلوها خفيفة شوية مع ماشي كيما العادة. نضيفوا مغرفه، نضيفوا ال sachet تاع la levure chimique ومغرفه، هاهي حوالي 15 غرام هكذاك تاع la levure chimique. ديروا ال sachet ومغرفه، sachet ونص. كما نعرفوا ال sachet فيه 10 غرامات، ديروا 10 غرامات ونزيدوا واحد 5 غرامات من هذيك الساشيه الاخرى. دوكا هنايا اللي تحب ديرها عالية دير سنيوه صغيرة، اللي تحبها طبقه رقيقه دير سنيوه كبيرة كيما انايا. انا درت سنيوه كبيرة 30 على 30 باش ما تطلعليش بزاف، ما حبيتهاش عالية بزاف parce que رايحين نديروا لها la crème من الفوق، نديروا la crème تاع ال flan من الفوق. شوفوا دوك القوام حبيباتي كيفاش تجينا، شوفوا شوفوها كيفاش جاية شوية حبيباتي. هايليك نضيفو مغرفه تاع نخل مع الاخر. اللي ما عندهاش نخل حبيباتي دير مغرفه تاع مزهر، تجي هايلة تاني بالماء تاع المزهر هايلة. كما نعرفوا رمضان هاو قريب ان شاء الله. هاي لكم غير زوج مغارف تاع confiture اللي تعطي لها هذيك الطراوه يا البنات، شي تقولي مشمخه. انايا ما رايحاش نشمخها، بصح كي ديروا هكذا العفسة هذه تاع زوج مغارف تاع confiture تاع المعجون مع الاخر، شي تقولي مشربه. اللي تحب تشربها تشربها، كي تنحيها هكذاك سخونة تثقبها كامل وتفرغ عليها كاس تاع الحليب. انا درت لها زوج مغارف هذيك تاع confiture parce que ما رايحاش نشربها بالحليب. شوفوا سنيوه قد منها حبيباتي 30 على 30، باش كي تزيد تطلع شوية تعطيني سمك رقيق. هايليك دوك نسويها كامل، نخبطها هكذا شوية نديرها طيب. هايليك حبيباتي هاد الكاك هايل، تقدروا تعتمدوه les génoises اللي تحب دير توطة الميلاد عيد ميلاد. دوك نديرها طيب واحد 10 دقائق، كي نشعلها تتحمر من الفوق، كي طيب من التحت نشعلها تتحمر من الفوق ونحيها. دوك هنايا عندي ريتله تاع الحليب، زوج ساشيات تاع flan chocolat، تقدروا ديروها vanille، اذا درتو هذاك الكاك vanille ديروا même flan vanille. زوج كيسان تاع flan chocolat، كيما نعرفوا flan خفيف شوية، دوك نضيفوا لها مايزينا باش يجينا ثقيل. نضيفوا حوالي 4 مغارف تاع سكر ولا 5، كل وحده كيفاش تحب الحلاوة، نتوما تتحكموا في الحلاوة. نضيفوا زوج مغارف كاكاو، تقدروا ديروا حتى ل3 اذا الكاكاو تاعكم ماشي غير هذاك ال marron الشباب. نضيفوا زوج مغارف bien bombés تاع مايزينا، عمروهم مليح حبيباتي. انا هذوك المغارف تاع الماكلة كبار وعمرتهم مليح. اللي شافت المايزينا تاعها ما تتقلش ماشي مليحة دير 3 مغارف، parce que des fois مايزينا ديري 3 مغارف تجيك خفيفة. المرة كيفاش ديروها، ديروها فوق النار على الحرك المستمر، ما تغفلوش عليها حبيباتي، تقعدوا تحركوا حتى تشوفوها تقالت، sinon هذيك المايزينا والكاكاو يحبط لكم كاع لتحت وتعطي لكم هذيك المرورية. شوفوا كي دير هذيك البقعة خلاص طفيو عليها. دوكا هنايا حبيباتي اللي عندها الشوكولا تضيف حبيبات تاع الشوكولا داخل، تعطي لها واحد البنه روعه. chocolat tartiné ولا شوكولا تاع حبات كيما حبيتو. انا ضفت لها شوية منقارين، نضيف لها شوية عطر تاع الشوكولا. شوفي حبيباتي انا ضفت لها شوية l'arôme تاع الشوكولا. دوك piquiو هذيك الكيكه باش يدخل هذاك la crème، parce que هاو سخون يدخل كاع الداخل. شوفوا كيفاش جات خفيفة حبيباتي بلا ما تشربوها، تجي خفيفة هايلة ما شاء الله. ديروا لها كاع يديك هكذايا، فرغوا هذاك ال flan من الفوق. خلوها فوق potager حتى تبرد شوية باش تدخلوها فريجيدير. كي تبرد شوية ديروا لها شوكولا من الفوق. دوك انا نخليها تبرد، كي تبرد نديروا لها glaçage تاع الشوكولا. حركوها هكذا شوية وخلوها تبرد. دوك هذا ال glaçage، ندير لكم glaçage اقتصادي بدون شونتيي، بدون شوكولا، تجي بنين هايل. عندي هكذا فنجان تاع سكر، فنجان تاع كاكاو، ونضيفو فنجان تاع الزيت والاخر تاع الحليب. هذاك الفنجان اللي تقيسو به قيسو به كلش. نضيفو فنجان تاع الحليب، ديروا الكيلات كاع سوا سوا. نشدو ال bras mixeur، نضربوها حتى تطلع لنا كيما la mayonnaise، كيما نطلعوا la mayonnaise. نضربوها حوالي هكذايا 2 دقائق، تولي لنا واحد ال glaçage ما شاء الله، glaçage اقتصادي تم توجديه. شوفوا حبيباتي دوكا كيفاش تلقاوه ثقيل. رفتو هكذاك ال bras mixeur هذاك، رفتوه وحبطوه، رفتوه وحبطوه حتى تشوفوها عقدت لكم كيما كي نطلعوا مايونيز سوا سوا. شوفوا حبيباتي تحصلنا على glaçage هايل هايل وبنين. ها دوك نشدو هذيك التحلية، نفرغوا هذاك ال glaçage من الفوق. شوفوا شحال ثقيل حبيباتي. حوسوا برك نوعية مليحة تاع الكاكاو، هذيك كي تكون كاكاو مليحة يعطيكم نتيجة هايلة. هي الشفوعه ماشي تحت الكواكب. دوك شدو هكذايا مغرفه، مشيو كاع هذاك ال glaçage هكذايا باش يعطي لكم منظر شباب، وخلوها فوق ال plan de travail حتى يجمد، حتى يشد راسو. بعدا من الفوق ديروا واش حبيتو، اللي حبت دير فاكهة، اللي حبت دير كاوكاو effilé، كيما حبيتو ديروا، كل وحده تزينها بماش حبت. دوك انا نخليها تبرد ونولي معاكم. دوك هنايا عندي ملون غذائي صفر، درت له شوية زيت وزينوا بها هكذايا، هذا اللي خرج هاد الايامات. شوفوا حبيباتي مكتوب ملون غذائي ذهبي. تروحوا عند الحوانت اللي يبيعوا الدوزن تاع الكاطو، قولوا له اعطينا ملون غذائي ذهبي يعطي لكم هدايا. ديروا مغرفه منه، مغرفه ولا 2 مغارف تاع الزيت، وحركوها حركوها تعطي لكم هذا الشكل. شوفوا شحال شباب حبيباتي. هذا اللي راهم يديروه اللي يبيعوا les pâtisseries هاد الايامات. دوك شوفوا كيفاش شاد روحو هذاك ال glaçage هايل. قسموها هكذا يا حبيباتي، نتوما شدوا papier mouchoir ومسحوا هذاك الموس. شوفوا مسحتو ما بقى فيه والو، كي تروحوا تقطعوا مسحوه، شدوا papier mouchoir ولا حاجة في قدامكم مسحوه هكذايا وقطعوها les tranches كيما هادوك تاع pâtisserie سوا سوا. والله يا حبيباتي غير سيوها، جات بنينه بنينه هايلة. تقدروا البنات يديروا مشاريع هكذايا، اللي تحب دير مشروع ديروهم، يديروه للقهاوي يبيعوا هكذايا بالحبه. هيا دعيوا لي حبيبتي، راني عطيت لكم مشروع، اللي حبت تفتح مشروع هاوليك. تحلية هايلة واقتصادية، ما فيها ni la chantilly، ما فيها ni les chocolats. شوفوا يا البنات دوك نرفد لكم وحده تشوفوها شحال شاده راسها هايلة. شوفوا طبقات هادوك يبانو، هذيك تاع مشكوتشو بانت، وهذيك تاع ال flan بانت، وهذيك تاع ال glaçage بانت. شوفوها كيفاش جات حبيباتي، تجي روعه، ديروها تبرد تجي ما شاء الله. شوفوها كيفاش دايرة، والله العظيم غير تقولي اللي تتباع في المحلات. هايلك اللي تحب ديرها، هايلك عطيت لها الوصفة. شوفوا كيفاش تجي خفيفة وبنينه بنينه هايلة، الحلاوة تاعها مليحة، ماشي بنينه بزاف، ماشي هايلة جات. باي باي، مع السلامة حبيباتي، في وصفه جديدة ان شاء الله. تهلاو في روحتكم، في والديكم، في ولادكم. مع السلامة.